venons de présenter et de signer deux conventions extrêmement importantes pour développer l'employabilité des jeunes. Une première convention qui vise à aider à la création d'entreprises dans la partie post-création. Durant cette période où, sur les trois premières années, vous savez que l'entreprise reste fragile, nous allons les aider, les mentorer, les adosser à des compétences fiscalistes, financières, techniques, pour les aider à passer ce cap, en faire non seulement des start-up, mais également des entreprises à part entière, capables d'employer, de créer de la valeur, d'être viables. On va pour cela sourcer une quinzaine d'entreprises auxquelles on va mettre le pied à l'étrier pour en faire de véritables entreprises viables, entreprises à part entière. Et la deuxième convention, elle s'adresse tout particulièrement à des jeunes, 25 jeunes, qui ont l'ambition de travailler, qui ont l'énergie, mais qui n'ont pas forcément encore la compétence ad hoc dans le domaine de l'électricité. Pourquoi l'électricité? Parce que nous avons identifié trois partenaires, Clemcy, Ingelec, l'IDEC, qui ont des besoins de recrutement, qui ont besoin d'embaucher des électriciens et qui ne trouvent pas sur le marché les compétences adéquates. Donc avec cette convention, en regroupant là, les besoins de ces trois entreprises partenaires et en s'appuyant sur le sourcing de l'ANAPEC, nous allons pouvoir mettre à disposition de ces trois entreprises ces 25 talents qui vont devenir donc des talents compétents dans le domaine pour lequel les entreprises recrutent. Et donc c'est du gagnant-gagnant. Pour les jeunes, c'est faciliter un emploi. Pour les entreprises, c'est la mise à disposition de compétences. Et pour le pays, pour le Maroc, c'est donc la capacité à faire tourner la machine économique. هو كاين واحد الاطار ديال الشراكه اللي كيجمع بين الوكاله وبين الغرفه ديال التجاره والصناعه الفرنسيه بالمغرب. اليوم كندخلوا في واحد المرحله ديال التنزيل الاجرائي ديال هذا الاطار عبر محورين اساسيين اللي كيشكلوا نقدروا نقولوا المحورين الوحيدين بالنسبه للنجاح ديال العمليه الادماج الاقتصادي ديال الشباب. الشق ديال الادماج بالمبادره المقاولاتيه والشق ديال الادماج من خلال تحسين قابليه التشغيل. فيما يتعلق بالشق ديال تطوير المقاوله فالشركاء اللي غيوقعوا وعيا منهم بالضروره ديال المساهمه في الانجاح ديال الورش اللي اسس له صاحب الجلاله الله ينصرو في اكتوبر 2019 اللي هو برنامج انطلاقه. هذا البرنامج فيه الشق المتعلق بالمواكبه والشق المتعلق بالتمويل. فالشق المتعلق بالتمويل الابناك المغربيه يعني برهنت على اراده حقيقيه ديال المساهمه ودارت اللي عليها. الشق المتعلق بالمواكبه فيه جزء كبير اللي كتقوم به الوكاله من بين الانشطه ديالها الاساسيه اللي هي المواكبه القبليه، ولكن المواكبه البعديه كيخصنا نعترفوا ان عندنا فيها نقص. اذا اليوم كنتفقوا باش غادي نبنيو نموذج ديال المواكبه البعديه اللي مبني على اساليب اجرائيه مبدعه، منها المواكبه من طرف مقاولين اللي هما ناجحين اللي غيواكبوا دوك المقاولين الشباب اللي عاد جاوا، بالاضافه لمجموعه ديال التدابير الاجرائيه العمليه المهنيه اللي طورناها في اطار هذه الاتفاقيه واللي غنخصوها لواحد المجموعه ديال الشباب اللي غيكونوا يستافدوا من برنامج انطلاقه واللي غيستافدوا من منظومه ديال المواكبه البعديه اللي فيها ابداعات كثيره اللي كترفع من الحظوظ ديال هاد الشباب باش ان شاء الله ينجحوا في البرامج ديالهم ويعطيوا الفكره لباقي الشباب باش يفضلوا الادماج عبر المقاوله على الادماج بالاجر. والادماج بالاجر هو المحور الاخر ديال الاتفاقيه الاخرى اللي حتى هو كيطلب منا تجديد الاساليب العمل ديالنا، وحنا من حظنا اننا تلاقينا مع هاد الشركاء اللي كيتقاسموا معنا الرغبه ديال الابداع وتجديد الاساليب. وفعلا غادي تكون واحد الشراكه اللي فيها التقائيه بين مؤسسه ديال التكوين في الهندسه الميكانيكيه والكهرباء ومقاولات مغربيه مواطنه بشكل حقيقي اللي غادي تلتزم بالتشغيل ديال واحد المجموعه الشباب الا تمت الملائمه ديالهم بطريقه مهنيه وبطريقه متقدمه اللي فيها التاهيل ديالهم والملائمه ديالهم على المستوى التقني، ولكن بالخصوص الملائمة ديالهم على مستوى المهارات الذاتية وما يصطلح عليه بالمهارات الناعمة، لأنها هي اللي اليوم كيتأكد الجميع أن المقاولة كتحتاجها بشكل كبير. إذا اليوم نهار ديال البناء الجماعي
وديال التقائية وديال الإبداع والابتكار والتجديد ديال الأساليب ديال الاشتغال في مجال إدماج الشباب إن عبر المقاولة أو عبر التشغيل بالأجر. وهي الاتفاقية هذه معمولة على التكوين، لأن التكوين اليوم حنا في الصناعة اليوم عنده واحد أهمية كبيرة، لأن حنا نتقلبوا على الناس اللي غادي يخدموا معنا وغتكون عندهم واحد التأهيل في خاص في واحد الميدان عنده يعني كنلقاو واحد الصعوبة باش نلقاوه، يعني عندنا باتك وعندنا واحد سميتو تنقول عندنا واحد التأثير كبير على الصناعة وعلى الإنتاج هنا. اذا اليوم هذا الاتفاق هذا غادي يجعلنا ان شاء الله ندخلوا في واحد اطار ديال التكوين اللي غادي يسرع هذا ان شاء الله هذا الميدان هذا، وكنتمنوا ان شاء الله نجحوا فيه ونجحوا فيه ان شاء الله ونعاودوا ندوزوا لحاجه اخرى ان شاء الله.